السلام عليكم اخواني الكرام، رسالة من عند الاخوة اللي سميتوهم ارهاب الطرقات. باه تسميونا انتم احنايا ارهاب الطرقات، normalement ديروا معنا المصالحة الوطنية كما دارها الرئيس الراحل بوتفليقه الله يرحمه، دار المصالحة الوطنية مع الارهاب وراها البلاد لاباس وراها تمشي كما كان الحال. حتى انتم الى اعلى سلطة في البلاد ديروا معنا المصالحة الوطنية ويتفاهم الشعب مع الدولة تاعو وتمشي الامور كما يحب ربي وكما يحب العبد. احنا رانا دايرين la grève على القوانين اللي ضريتونا بها وما هيش مساعدتنا. انا باه دير لي الحبس ودير لي procès ب 1400 ولا ب 1500، ضريتني انا كسائق شاحنه، ما ضريتش حتى واحد، وراك ضريت الزوالي اللي راه راقد في دارو ما عندوش، ما تلحقوش المواد الغذائية. انا راني مقاري الوزن الثقيل كما راكم تشوفوا، الزوالي اللي ما عندوش ماهوش راح يلحقوا السكر والزيت والقهوة وحوايج بزاف. لازم انتم تراعيو المتطلبات نتاع الشعب تاعكم. انا كي تبدا تحاسب فيا ما انا نحاسبك على الطريق، نحاسبك على الروضة اللي ماهيش تدخل، نحاسبك على la pièce. معليش، من عندكم نتوما شوية ومن عندنا احنا شوية وتمشي الامور. الا تزيرها عليا انت راح تزير على الدولة complet، على شعب ما زيرتهاش على شوية شعب شوية هكذا، راك زيرت على الناس الكل. انت الوزير راك تقول خرجت خرجه وشفت المشاكل، شفت انا يا انسان، انا سمعتك باللي قلت ركبت في الطوموبيل تاعي دوبليت كواستر، ما لا كنت تزيد تخرج وتركب معايا انا في الكاميو وتشوف الطريق كيفاش دير. انا مانيش متربي في القطن، انا تشوفني راني نتعذب، المطره راهي تصب، انا عندي شهرين ما شفتش ولادي وكاين اللي عنده 3 اشهر. لازم تراعي المشاعر تاعنا احنا، ما تخموش غير عند رواحكم نتوما، خافوا فينا ربي كما رانا خايفين ربي حنايا في الناس هذو اللي راهم زواوله. انا راني نخمم في الزواوله اكثر منك انت اللي راهم ساكنين في المناطق الريفية اللي ما يلحقوا والو، راني نلحقها له انا. كي نقول لك نلحقها له انا راني نحكي على شوافر كل، مانيش نحكي كشخص، راني نحكي على العامة. ما لا خافوا فينا ربي ورانا خاوه، والبلاد هذه احنا اللي رانا واقفين بها، ماهوش واقف بها التونسي ولا المغربي والله ما على باليش من راه جاي، راه واقف بها الجزائري. احنا اللي عندنا حب الوطن، الوطن اللي راه قاسي علينا. انا كيما راني نشوف الوطن هو اللي راه قاسي علينا، malgré عندي حب الوطن، وحنا هما رجال الوطن وحنا هما حماة الوطن. في العشريه السوداء كان الجيش، بصح درك راه الحمد لله البلاد راهي مسقمه، ولادها اللي راهم قايمين بها، احنا هما حماة الوطن. احنا نطالبوكم ماشي نرغموكم، رانا نطالبوكم إعادة النظر في القوانين هذه وتخافوا فينا ربي قدر المستطاع. رانا موه رانا ما قدرناش على القوانين هذه. ساعفونا يتساعف المواطن ونوقفوا مع دولتنا، ماناش هاربين من القانون، والقانون فوق الجميع. اللي دارته الدولة هنا وهنا كي نعياو به نديروه هنا، بصح ما تضغطش عليا. كي تضغط عليا انا في barrage انا نروح مغنوط طير روضة. انا ما عنديش مشكل مع الروضة كي طير، مع الله غالب ما نروحش على جال روضة طارت نروح انا للحبس. كنا هذه الاخرى، احنا بلد المليون ونصف مليون شهيد، حابين نديروا المليون ونصف مليون سجين. الا حبيتوا ديروها نبطلوا نقعدوا في ديارنا، انا ما نخليش ولادي ونروح للحبس، وهذا هو الواقع المرير اللي رانا عايشينه. هاني مقرف ندير la grève في بشار انا وانا من مسيله، وراني مقاري بعيد على ولادي، بعيد على اهلي، بعيد على كلش، وراني واقف مع خاوتي. ما لا خافوا فينا ربي وديروا لنا القوانين اللي تساعد الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية ناس بشار. يسلمك حبيبي، الله يسلمك. شفتوا عيطوا كوبيت.